السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نتشارك معكم جوج ديال الوجبات، وجبه ديال الفطور وكذلك الغداء، اللي سهلين اقتصاديين وسريعين في التحضير. نتمنى ان هذا النوع ديال الفيديوهات يكون يعني كيعجبكم وكتستافدوا منه، بحال هكا فطور غداء او غوتي وعشاء، وتاخذوا منه حتى افكار واقتراحات للجدول ديال الاكل ديالكم. مهم الا كان كيعجبكم هذا النوع ديال الفيديوهات فخليوها لي في التعليقات، ودائما خليو لي حتى الاقتراحات ديالكم. فاول شيء بديت هنايا كنوجد الفطور هو الاول طبعا. يعني وجدت هكايا دوك المرافقات، داكشي اللي تيكون دائما في المائده ديال الافطار: الجبن، مربى، تمر. الا كان عندكم شي دوازاتاي او شي كيك ولا شي حاجه يعني حتى هو يعني كتحطوه في الفطور. المربى، المهم زيت الزيتون، زيتون اسود، المهم كل دار وداكشي اللي قسم الله راه الواحد كيحطو. انا هنا حطيت هاد لي مادلين هادو، كنت في الفيديو السابق كنت درت في الكوتي داك البريوش، فكلينا منه اللي قسم الله هكا في الكوتي، واللي بقى فجمعته ودرته في المجمد. يعني دوز هكا واحد النهار او يومين، نعاود نخرج القياس اللي بغيت ونخليه، يعني نقدمه هكا للفطور او للكوتي. المهم هنا هاد لي مادلين هادو انا كانوا عندي في المجمد فجبدتهم هما الاولين، يعني كيف وقت خليتهم كيطلقوا غير في الحراره ديال المطبخ، وقلت هكا نقدمهم للفطور. حضرت كذلك حرشه هكايا عائليه راني فايته مشاركاها معكم على القناه، سواء هكا حرشه كبيره او حتى حريشات فرديه. المهم غادي نخلي لكم الرابط ديالهم اسفل في صندوق الوصف. صافي هنا كنت وجدت الفطور ديالي، خليت هكا غير الشاي هكا فوق النار يعني تيتشحر لينا مزيان. وقبل ما غادي نمشي نفطر فزكت هنا العدس هو اللي غادي ندير في الوجبه ديال الغداء. المهم كيبقى الكميه على حسب الافراد ديال الاسره ديالكم. انا درت غير واحد 200 غرام ديال العدس. ضروري هكا نفزكوه واحد الساعه يعني على الاقل، باش منه كتحيد منه ديك الكحوله اللي كتكون فيه، وكذلك يعني ضروري ما هكا يرطب باش ما يضركمش حتى في المعده ديالكم. المهم انا درت له ما سخون، يعني كنت مطيبه اتاي مطيبه الماء كان سخون ففزكته، غادي نخليه على ما نفطر ونجمع هكايا الاواني ديال الافطار، وكذلك نشرم الحوت. عاد ديك الساعه ندوز نطيب العدس. وكذلك قدمت هكا عصير، هذا كان عندي يعني في الثلاجه ديال البرتقال والحامض، فقدمته هكا في المائده ديال الافطار ديالنا. كويس ديال اتاي كان راه طاب. المهم حنا اغلبيه الصباح تيكون عندنا اتاي، وفي العشيه كتكون عندنا القهوه. المهم كل دار وشنو السيستم ديالها وشنو يعني على حسب الافراد ديال الاسره ديالها شنو كيبغيو. صافي كتكون هذه هي المائده ديال الافطار ديالنا ديال اليوم. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم، تكونوا هكا خديتوا منها افكار، راها بسيطه يعني ما فيهاش شي حاجه اللي واو واو، ولكن المهم افكار فقط. غنقسم معكم هكا الحرشه، كتجي هكايا مسمده وكتجي رطبه ولذيذه بزاف، راها سخونه ودايره فيها زيت الزيتون، هي باش يعني دايرها فيها، فكتجي بنينه غير بوحدها بلا حتى شي حاجه يتكالي بوحدها، فراها يا سلام. المهم نمشي ناخذ الفطور ديالي، وعاد ديك الساعه نرجعوا للكوزينه باش نوجدوا الوجبه ديال الغداء. بسم الله، وندوزو الان باش نحضروا الوجبه ديال الغداء ديالنا. اول شيء فغادي نشرمل هنايا الحوت باش هكا يبقى لنا في هذه التتبيله هذه اطول مده ممكنه. انا هنا عندي كيلو ديال السمك ديال الباجو، ممكن ديروا اي نوع ديال السمك بغيتو، الشران، حتى لا كان عندكم السردين ويكون غير شويه داك الكبير وكتقسموه هكا على جوج وكديروا له هاد الشرموله هذه، او اي نوع سمك ابيض كان متوفر عندكم او كتفضلوه. بالنسبه هنايا للتتبيله ديال السمك ما غاديش نديرو ديك الشرموله ديال الحوت اللي مولفينها بالقزبور والثومه والحامض، غادي نديرو له تتبيله مغايره كيجي رائع ولذيذ بزاف، وغادي نطيبوه في الفران، يعني شي حاجه اللي صحيه وبنينه في نفس الوقت. المهم في ديك الانيه فين دايره السمك فضفت عليها هكايا كميه ديال القزبور والكمون اللي تيكونوا حبوب، وغير هرمشتهم، يعني ما تيكونوش مطحونين بودره، تيكونوا مهرمشين.
ضفت من بعد شويه ديال الملحه، شويه ديال السودانيه وهي اختياريه، وغادي نزيدو نسمو هنايا بالزعتر، يعني باش كيعطي هكا النسيمه ديالو تيجي رائع. كيف عارفين الزعتر مع السمك فراه كيتواتى بزاف. كتكون هذه هي التتبيله، لا اقل ولا اكثر، ما نديرو فيه لا تومه لا قزبر لا زيت لا حامض لا حتى حاجه. طبعا السمك يكون مغسول مزيان، وكيشتو راني درت فيه هكايا فليحات باش يتشرب لنا مزيان داك القزبور والكمون اللي درنا فيه والزعتر وصافي. وهذا هو الشرموله ديال السمك. غادي نديروه في ديك العلبه وندخلوه للثلاجه ونخليه يعني حتى نكمل هكايا الطياب ديال العدس وهذا، وعاد ديك الساعه غادي ندخلو الفران. المهم هنا العدس ديالي كيف كتشوفوا غادي ندوز هكا باش نغسلو مزيان. خليته تقريبا ديك ساعه ونص هكاك، يعني غادي نحيدو منه هاد الكحوله اللي تيكون طلق، نغسلو النوبه الاولى والنوبه الثانيه، باش عاد ديك الساعه غادي ندوز باش نطيبوه. في الطنجره حكيت هنا واحد البصله متوسطه، ممكن يعني تشلضوها تكون رقيقه. ضفت عليها شويه ديال زيت الزيتون، غادي نضيف كذلك شويه ديال الثومه، وغادي نخلي هاد البصله والثومه كيتشحروا لينا شي شويه في ديك الزيت، يعني هكا تيدخلهم شي شويه طياب وكيدبلوا لنا. ومن بعد غادي نضيف ديك الصلصه ديال الطماطم اللي حضرت معاكم ضمن تحضيرات اول الشهر. فمنين تنبغي هكايا الصلصه كنجبدها من المجمد، كنخليها كتطلق وكنديرها في شي قرعه، وندير معاها زيت نباتي او زيت الزيتون، يعني كنعقمها هكايا من الفوق وراها كتنفع. غادي نضيف هنا كذلك الشرموله اللي حتى هي وجدت معكم، تقريبا واحد المعلقه صغيره هكاك او معلقه كبيره، المهم على حسب الذوق ديالكم. فكتجي بنينه هكا الشرموله مع العدس، كتجي رائعه. وبالنسبه للناس اللي تيقولوا لي كيفاش الصلصه ديال الطماطم فيها الفلفله حمراء وكديريها في الحريره، فراها ما كتجيش كاع فيها المذاق ديال الفلفله الحمراء. ديك الفلفله غير كتهرس لنا من الحموضه ديال الطماطم وكتعطيها حتى لون، يعني راه ما تيجيش كاع فيها المذاق غالب ولا شي حاجه. هانتوما درتها في العدس، كنديرها في طاجين ديال الكفته، تنديرها في الشوربه سواء حريره او البلبوله ديال الحريره، فراها كتجي رائعه وكتبنن الاكل. مهم انا خليت ديك الطماطم مع الشرموله والبصله وهذا يعني كيطيب مزيان على خاطرهم، يعني حتى كيتشحروا لينا وكتختار لينا ديك الصلصه. عاد ديك الساعه غادي نضيف ليها هنايا العدس بعد ما غسلته مزيان من داك يعني كيشتو داك الماء يعني هكا تيولي شويه اسود صافي. وغادي نتبل بشويه ديال الملحه، شويه ديال الفلفل الاسود او الابصار، شويه ديال سكينجبير، غير شويه وصافي، يعني تقريبا غير واحد نص معلقه او راس ملعقه هكاك، حيت رحنا دايرين شرموله والعدس اصلا ما تيبغيش التوابل يكونوا كتار باش كيبقى محافظ على المذاق ديالو ونتبننوا به مزيان. ضفت كذلك شويه ديال التحميره وكذلك شويه ديال الخرقوم، شويه ديال المعدنوس صافي. وغادي نضيف الماء وكذلك شويه ديال المساود. المهم طبعا العدس راه كل واحد وطريقته، كل واحد وكيفاش كيحضروا، كاين اللي كيزيد فيه الخضار، كاين اللي كيزيد فيه الجزر. مهم هذه طريقه بسيطه جدا في التحضير ديالو وراه كيجي رائع وبنين بزاف يعني. والسر في ديك الصلصه ديال الطماطم، هنا ما كيشتو معايا راه ما كندير فيه لا مركز الطماطم لا حتى حاجه، غير ديك الصلصه راه كتعطيه لون احمر وفي نفس الوقت كتبننو وكتجي فيه واحد لاصوص اللي خاتره وبنينه. المهم هنا غادي نضيف المزيودات او فلفلات حارين مباشره، يعني منين كنجبدهم هكا من المجمد مباشره كنديرهم هكايا سواء في الطاجين سواء في هكا في الطنجره، يعني مع القطاني او في الكسكسو. مهم يعني شي بعد مرات منين كنحتاجهم ما كنلقاهمش، فهكا قلت منين نبقى نلقى الحاجه في السوق نشريها ونحتفظ بها في المجمد، فراها كتنفع وتيكون حتى الثمن ديالها يعني مناسب او رخيصه. صافي درت هنايا كميه ديال الماء وغادي نغطي على الطنجره نخليه يطيب على خاطرو، ما كنسدش عليه نديرو في الطنجره ديال الضغط ولا شي حاجه. تقريبا ديك ثلث ساعه نص ساعه كاع تيكون العدس ديالنا راه طايب، حيت راه حنا فزقناه من قبل في داك الماء سخون. بحال الا كيدخلوا هكا تيدخل شويه الطياب وكيطيب يعني في وقت وجيز. في هذا الاثناء غادي ندوز باش غادي نطيبوا السمك ديالنا. هنا كنت وجدت سلطه ديال الباربا، سلقتها يعني وقطعتها الى قطع، درت معاها شويه ديال الحامض، زيت نباتيه وشويه ديال الملحه والبصار. بالنسبه هنايا للسمك قلت لكم غادي نطيبو هكا في الفرن، كناخذوا الصينيه ديال الفرن دهنتها بشويه ديال درت خليط بين زيت الزيتون وزيت نباتيه،
وغادي ندوزو هنايا في لا شابلور، يعني غير خبز اللي تيكون عندكم هكا بايت، يعني كتطحنوه وكدوزوه يعني في هذا السمك هذا، او كدوزوه في السميده او في الطحين، لكم الاختيار. غير هكا يعني الا كان عندكم شي خبز ما كيضيعش وتستافدوا منه. صافي كندوز هكا السمك ديالي مزيان، لبسوه بديك لا شابلور باش هكا تجينا واحد الطبقه خارجيه اللي كتجي مقرمشه. صافي من بعد ما كملت غادي ندير له هكايا واحد دهينه او واحد رشيشه خفيفه من الزيت، وغادي ندخلو الفران. شعلت عليه من التحت ومن الفوق دقه واحده. كيف عارفين يعني السمك فراه كيطيب دغيا دغيا، تقريبا ديك 15 دقيقه كان السمك ديالي راه واجد وطايب. صافي وهنا كذلك العدس ديالنا بعد ما تقريبا تكون دازت ديك 25 دقيقه هكاك. كيف كتشوفوا يعني راه ما تيجيش هكا مفروقه عليه ديك القشره ديالو، تيبقى هكا الحبه على اختها. غادي نزيد نخليه يتشرب هاد الصلصه هادي، وكنتذوقوا ولا ناقصو ملحه ولا شي حاجه، او نزيدوا له واحد شويه ديال زيت الزيتون. المهم ضروري كنصحوا المذاق. ونبداو بسم الله في التقديم ديال الوجبه ديالنا. درت هكايا السلطه ديال الباربه درتها في الطبيسلات، درت شويه ديال الزيتون بالشرمل. هنا السمك ديالي تيكون راه وجد بعد ما خرجته من الفران، كيف كتشوفوا فراه كيجي محمر من الجهتين وبلا قلي بلا كميه ديال الزيت اللي كتكون كثيره. صافي كنقدم هكا السمك ديالي في الطبيسلات وكنرافقهم مع قطع ديال الليمون الحامض، فراه كيجي بنين بديك القزبور مع الكمون، شويه ديال السودانيه والملحه والزعتر، تيجي من اروع والد ما يكون بلا شرمولات وقزابر ديالها، وكنوع من التغيير كذلك. صافي هنا تيكون العدس ديالنا بعد ما خليته كيزيد يتشحر لينا. كاين اللي تيبغي هكا يكون فيه شويه ديال لاصوص، كاين اللي تيبغي يكون ناشف. المهم كتبقى مساله اذواق. المهم المذاق ديالو تيجي بنين، ما كتجيش هكا خارجه منه يعني تحللوا ديك القشره ديالو وما كيضرش حتى في المعده. يعني ضروري نخليوه هكا يرقد واحد المده في الماء. نتمنى ان شاء الله تجربوا طريقتي ويعجبكم. وجبه اللي بسيطه اقتصاديه وكتحضر بسرعه. يعني السمك درناه في الفران، شليضه داكشي على حساب كل واحد، والعدس ديالنا. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، تكونوا استفدتوا معايا فيه ولو بالقليل. في انتظار اقتراحاتكم، آرائكم، كذلك الدعم والتشجيع ديالكم. مهنا ما درت لا تحليه لا حتى شي حاجه، يعني قدمت غير الديسير. حتى لا كانت عندكم هكا شي سيتروناد او ديروا عصير ديال الحامض فراه كيتواتى بزاف مع هكا السمك. المهم اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. معايا نقول لكم غير بالصحه والراحه، والى الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم.